ابو محمد الزيادي يونس عبد عقال هلا بالداحره. يعني معروف كشاعر؟ والله الرجل ما يعني ما معروف كشاعر، هو تو بدا ينشر بالفيسبوك، لكن يكتب الرجل كتاباته جميلة. وصباح كاظم الفتلاوي ابو عبد الله والنعم منه من اهل الحلة. ابو محمد شو يقول؟ يقول تسامرنا بعتب يا عتب ينفع بيك، ولا كأنك سمعته وشرق ريج عليك. تعت بمشربكات احبال ود صباي، ونافت من يقزني لبيدك ويرضيك. ايه يقول شبه روحي شفت من يمر ذكرك طيف، يا ساعة من المحاضن والحسن يغويك. بعدنا متال ريجك ندى يغذي شفاي، يا دهلة شوق فاضت، يا دهلة شوق فاضت شامتي يبديك. يا خلق صباي هلبت تركض بممشاك، يا واهس عمر عاشق من شغت يفديك. مو قلت لي اجيك ايش عطلك شبطك، يا شاغل عقل ود وساهي عن شبيك. ايه يجاوب ابو عبد الله صباح كاظم الفتلاوي يقول له قمت ازرع صبر واحصد نشغ محتار، وناصب شيل شوف وجاعد متانيك، واخمد نار هجرك من توج بحشاي، ولا الروح ثاره وارجع لماضيك. صفيت عليك يابس كان جرد صفصاف، وسالوفة جماعة ويا خبر أنبيك. عليك عيون غارت والمسيل بجوج، تكرد موم تسكب من يمر طاريك. إلك نية محنة لو تظل بعيد، يا البايع عشرتي بالعمر شاريك. ايه هاي لابو عبد الله رد عليه. هاي الأولى بس خذوا نفس الوزن. نفس الوزن. إيه هم اثنينهم تجريده نفسها. ايه هم اثنينهم يتناظرون واحد على الثاني، يعني واحد يكتب النهار كله بالفيسبوك وواحد يرد على الثاني.